في نفس المخطوطة وفي النص السفلي نشاهد مثلا في سورة الحجر الآية 65 نشاهد تؤمرون. هي نعم، هي في الأصل تؤمرون، وامضوا حيث تؤمرون، ولكن ها هنا موجود تؤمرون. هعمل شرطة تامرون. شايف تامرون؟ هذه هي النون. نعم. حرف النون هنا، وهنا الألف بدل الواو في حرف الألف. تامرون بدل من تؤمرون. طبعا الدكتورة إليزابيث بوين عملت تحليل لكل أو لأجزاء كبيرة من النص السفلي، واكتشفت مئات التغييرات مقارنة بالنص القرآني الحالي. ويمكن هو هذا الشيء اللي أدى أن بعدما نشرت الدكتورة إليزابيث بوين هذا النص قررت الحكومة اليمنية أنها تغلق الباب والصناديق الحديدية على المخطوطات، ومنعت أي باحث من الاقتراب منها. وهذه خسارة كبيرة جدا، لأننا ممكن أن نكتشف أشياء أخرى. معظم النصوص في مخطوطة صنعاء لم تعرض على الباحثين بعد وتتحفظ عليها الحكومة اليمنية، وهذا هو أقدم النصوص أو من أقدم النصوص، مع مخطوطة برمنغهام يعتبر أقدم النصوص الإسلامية حتى الآن. لكن مخطوطة برمنغهام عبارة عن رقعتين لا تكفي للبحث العلمي لاكتشاف التغيرات التي حدثت في لا، هناك مخطوطات أخرى أقدم من مخطوطة برمنغهام، اللي هي تحت رقم 1572 ألف وباء، اللي هي كانت عليها ضجة مؤخرا على أنها أقدم مخطوطة في العالم، وهذا غير صحيح، لأنه هناك دراسات قد أجريت، وأنا من الأشخاص اللي عملت عليها دراسة حول القراءات، قراءة ابن عامر، وكذلك يعني سلطت الضوء على بعض النقط التي تظهر على أنها تعود للقرن أواخر القرن السابع الميلادي وبداية القرن الثامن. إذن ليس من زمن الرسول أو من زمن الخلفاء الراشدين. طبعا حصل ضجة عن مخطوطة برمنغهام، لأنهم طبعا حددوا عمر الوسيط الكتابي اللي هو عمر الجلد. نعم. وطبعا نحن نعرف أن الجلد قد يكون أقدم من الكتابة على الجلد، أو يكون كتب عليه وغسل وكتب مرة أخرى. يكون الجلد أقدم لكن النص حديث. ولكن حتى لو كانت هي فعلا من زمن عثمان أو من زمن الرسول، فهم رقعتين لا يكفوا أن يشرحوا التطور في النص القرآني. مخطوطة صنعاء تصلح لهذه الدراسة أكثر، وسنعود طبعا للمخطوطات المختلفة. ولكن كيف تطور الخط القرآني فيما بعد؟ يعني عندنا الخط الحجازي الأول الذي كتب به، وسنعود لكلمة الخط الحجازي فيما بعد، ولكن جاء بعد ذلك خط كوفي، جاء بعد ذلك تطور لهذا الخط الرسم، وصار عندنا المصحف الحالي المسمى بمصحف عثمان أو بالرسم العثماني. يعني متى تم تشكيل المصحف الحالي الذي بين أيدينا لأول مرة؟ أريد في الأول أن أصحح معلومة بالنسبة لمخطوطة برمنغهام، واللي فعلا هي فيها رقعتين، اللي هي الرقعة رقم 1 والرقعة رقم 7، تنتمي لمجموعة من الرقع موجودة في فرنسا في المتحف في المكتبة الوطنية الفرنسية، وهي 16 رقعة اسمها أرب 328 سي. فالمجموعة دي هي تنتمي لنفس المصحف. ففي فرنسا موجود 16 رقعة من هذه المخطوطة، ولكن الفرنسيون حددوها عمرها بزمن آخر. يعني فرانسوا دروش قال إنها من الربع الأخير من القرن السابع، يعني ليست من زمن الخلفاء الراشدين. نعم. فهو دائما الدكتور فرانسوا ديروش يحذر من القفز لموضوع الفحص بالأشعة بالكربون المشع،
لأنه دائما يعطي أخطاء كبيرة بنسبة 50 سنة إلى 100 سنة. نعم. وغالبا في مخطوطات القرآن، لأنه لو أخذنا جديا وعلميا هذه الفحوصات، هذا يعني أنه في مجال أكثر من 95% أن هذه الرقع قد كتبت قبل حتى ولادة الرسول. نعم. فهذا طبعا لن يقبله أي مسلم، وبالتالي يعني لازم أن ننظر إلى معايير أخرى كمعيار الخط ومعيار الزخرفة، المعايير الفنية، وكذلك تطور اللغة. نعم. ووقتها ممكن نعطي تاريخ نسبي قريب من عمرها. بالنسبة نعم. لتطور اللغة، يعني دعنا نمشي مع السردية الإسلامية التي تقول أن الوحي بدأ في النزول في سنة 610 ميلاديا، وأن كتابة القرآن أو جمع القرآن بدأ في عصر الخليفة الثالث عثمان بن عفان، يعني بداية من سنة 644. أين كانت اللغة العربية في هذا التوقيت كلغة كلامية كلهجات، وأيضا كحروف؟ هل كانت الحروف العربية في هذا الوقت يعني تصلح لاستيعاب نص أدبي معقد مثل القرآن؟ ما هي الحروف الأولى؟ هل توجد لغة اسمها لغة قريش؟ سمعنا من حضرتك قبل قليل مصطلح الخط الحجازي. نعم. فهل الخط الحجازي أصله هو منطقة الحجاز، مكة والمدينة، أم أين كانت اللغة العربية إبان نعم. ظهور الإسلام نعم. القرآن للمرة الأولى؟ نعم، بحسب الباحثين في علم تاريخ اللغات كمثل الدكتور روبرت كير، ففي القرن السابع الميلادي كانت طبعا هناك لهجات عربية موجودة في الجزيرة العربية، وموجودة كذلك في شمال الجزيرة العربية، ولكن هناك أشياء لم تذكر، ولا مثلا فالخط الحجازي ليس أنه اسمه خط الحجازي معناته أنه ولد وظهر في الحجاز، ولكن على أساس أنه أول خط اتكتب أو دون به القرآن في مكة، ولهذا السبب أرجع بعض العلماء إلى أنه هو سمي بالخط الحجازي. وعلى فكرة أنه مستشرق إيطالي اسمه أماري في القرن التاسع عشر هو اللي سماه بهذا الاسم، الخط الحجازي، على أساس أنه هو أول خط على أساس أنه اكتشفت به مخطوطات نعم. القرآن، ولكن ما أصل هذا الخط الحجازي؟ ولكن الحقيقة بحسب المختصين نجد مثلا على هذه الخريطة نجد صورة مفصلة عن التقسيم الإداري اللي كان الروم قسموا بلاد العرب. فعندنا أرابيا بترا اللي هي شمال السعودية، بتراء. نعم. وعندنا الجزء الوسط، هذه الشام، هذه منطقة الشام وجزء من العراق، نعم. والأردن وفلسطين طبعا. نعم. وعندنا في الوسط عندنا ما يسمى بأرابيا ديزيرتا، وهما يعني كإشارة للعرب البدو. نعم. اللي موجودين في السعودية. ما هي اللغة وما نعم. هي الحروف التي كانت تستخدم في هذه المنطقة، نعم. منطقة مكة والمدينة؟ هناك لهجات كثيرة، ولهذا القرآن أعطى عبارة دقيقة اللي هي لسان عربي وليس بلغة عربية، لأنه اللسان كان المقصود به لهجات، وفعلا أن كانت هناك لهجات عربية في هذه المنطقة، إلا أن الخط، لو تكلمنا عن الخط، فالخط الحجازي هو ينتمي للقسم الشمالي اللي هو الأرابيا ديزيرتا، معناته أرابيا بترا اللي هي الشام وجزء من العراق والأردن، بينما المنطقة اللي المفروض نشأ فيها وظهر فيها القرآن كان فيه الخط الثمودي
وهذا الخط الثمودي طبعا يختلف تماما، وممكن ننظر إلى الصورة. هنا الخط الثمودي وهو خط شبيه بالخط السبئي، وهذا الخط شبيه بالأثيوبي الحقيقة، وكذلك بالإثيوبي. نعم. وهذا الخط لا يمكن ربط الأحرف، يعني أنه كأحرف مقطعة، فهو طبعا يختلف تماما عن الخط الحجازي الذي دون به القرآن لأول مرة. إذن فيعني للاختصار عندنا 3 مناطق في العربية: عرب الشام، عرب الصحراء اللي هي مكة والمدينة والطائف إقليم الحجاز، وعرب اليمن. عرب اليمن كانوا يسمونه بعرب فيليكس. عربيا فيليكس. يعني اليمن السعيد. اليمن السعيد، العرب السعداء. نعم. وكان في منطقة مكة والمدينة كانت الحروف الثمودية. نعم. وكان في المنطقة الجنوبية الحروف السبئية. نعم. وفي المنطقة الشمالية أي في الشام كانت هناك عدة حروف اللي هي نعم. هو الحرف الحجازي الأول لازم أن نشير أنه هو ينتمي إلى الخط النبطي. نعم. طيب إذا الخط النبطي هو تطور من الخط الآرامي. صلح نعم. أنا. نعم. تطور من الخط الآرامي النبطي، صار تطور النبطي، ومنه تطور الخط الحجازي الذي لا علاقة له بالحجاز. نعم. والذي كتب به القرآن لأول مرة. نعم. ما علاقة اللغة السريانية إذن أو الحروف السريانية بكتابة حروف القرآن لأول مرة؟ نعم. الخط السرياني وخصوصا الخط سترانجيلو هو خط قد أثر على الخط الحجازي، فأعطانا تطور للخط الحجازي، فأصبح خط كوفي فيما بعد. فالخط الكوفي يشبه تماما أو قريب جدا من الخط السترانجيلو أو الخط السرياني. إذن فتطور الخطوط هو مثل تطور اللغة، مثل تطور النص القرآني نفسه، نص فوق نص فوق نص، أو خط فوق خط فوق خط. لا شيء ينمو من فراغ، لا شيء يأتي من فراغ. فاللغة العربية لغة مثل أي لغة تطورت مثل تطور اللغات الأخرى، والحروف أيضا استعانت بحروف أخرى. ويمكن صورة الباليمبيست اللي هو باليمبيست النص العلوي والنص السفلي، هو القرآن تطور بهذا الشكل، نص فوق نص فوق نص. تراكم نصوص وصلتنا إلى صورة القرآن الحالية، المصحف الجميل الذي بين أيدينا اليوم في صورته. نشكرك جدا الأستاذ محمد المسيح على هذه المعلومات المهمة، وستبقى معنا في حلقات أخرى لنستكمل الكلام عن مخطوطات القرآن. تابعونا على قناة حامد.tv على اليوتيوب، وعلى صفحة بوكس أوف إسلام على الفيسبوك. نراكم في الحلقة القادمة.